السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض سبيت مقلي وطاجن وسمك بربوني وشخرم. ما شاء الله زي ما انتوا شايفين، ادي الشخرم وجماله. بصوا ناشف ازاي وطعم ومتبل ومنضفاه. على فكرة ناس كتير ما بتحبش تنضفه، تقولك ده صغير، ده نظيف، ده مش عارفه ايه، زي البربوني كده ده نظيف، ده بيتغذى على الجمبري. لا صراحة نضفته بقى عشان تاكلي بقى وتقزقزي بقى كده وما تزهقيش، ويبقى نظيف بره وجوه ومتبل وحاجة حلوة قوي. ده باغة، الشخرم ب20، الباغة ب40، البربوني ب70، الكلمات الصبيط او الصوبيا ب180، خدناه ب160 وعملت منه تشكيله زي ما انتم شايفين، وشويه رز وسلطه. الله اوعى وشك بقى. بصوا بقى الصبيط اهو، صوبيا، الناس تقول عليها صوبيا او صبيط، هي صوبيا كبيره ما شاء الله. انا جبت 1.5 كيلو، كانوا عاملين 3 وحدات، 2 كبار زي ما انتم شايفين وواحده صغيره. حطيت عليهم كده كبشه دقيق وليمون عصرته وحطيته برضو ايه، بالقشر بتاعه يعني. حطيت ليمون وملح. بصوا ده الكافيار يا حبايب قلبي، الكافيار اللي هو بيض الصوبيا اهو شايفين. البياع صراحه اللي نضفهم لي المره دي كنت مستعجله، قلت له نضفهم لي، فكان حاططهم في ورق سلوفان، بيقول لي دول الكافيار بقى وبيتباع بفلوس كتير وبيتحط كله على بعضه والكلام ده كله. انا بقى ايه، حطيت دقيق وجنزبيل وملح وليمون، مش هنحط وشويه خل بقى، ونضف الكلام ده كله وتبليه كده، سايباه كده يتنقع شويه. تمام. ده الباغه زي ما قلت لكم الكيلو ب80، وده بربوني اهو، ده اللي بيتغذى على الجمبري فبيبقى طعمه جميل جدا جدا. ومحدش يقول لي الحوض يا جماعه، انا غسلاه قبل ما بشتغل فيه وبعد ما بشتغل فيه عشان الزفاره، فانا ما تقلقوش يعني. وبعدين يا ستي ما تحطيش في الحوض زي بحط في اطباق، انت براحتك، انا بوريكي بس ازاي. البربوني طبعا شكله وان هو بيتغذى على الجمبري فبيبقى طعمه نظيف وحلو. القشور دي انا هقشرها وهنضفه. في ناس بتعمله زي ما هو، دي حاجه ترجع لك، بس انا بحب انضفه واتبله. القشور دي طبعا والامعاء بيبقى فيهم الزفاره، فانا دايما بحب اشيلهم. هنشيل الخياشيم دي كلها والقشور، ونفتح المعده وننضف كده ايه الامعاء بتاعته والكلام ده كله، ونغسله ونحطه برضو في ايه محلول نقع. والشخرم ب20. بصوا بقى، بصوا بعد ما نضفته كذا مره معاكم قبل كده السمك، فعشان كده ما حبيتش اطول عليكم الفيديو. بنفتحه كده من البطن بمقص بسكينه وننضفه زي ما انتم شايفين، بسم الله ما شاء الله. اهو البربوني نظيف كده وجميل اهو من غير حاجه يا جماعه. لو مش حابه تنضفيه زي ما قلت لك برجع اقول لك براحتك. انا دلوقتي برضو هنقعه في محلول برضو، بس مش هحط له خل يعني، لان الخل ايه بيهري السمك، وهو الايه يعني الانسجه بتاعته ما بتستحملش. فانا هحط له دقيق وجنزبيل وليمون وملح وانقعه في شويه ميه نص ساعه ولا ساعه لو عندي وقت، لكن مش هحط له خل عشان الانسجه بتاعته ما تتهريش لان هو بيستحملش. تمام. انا جبت كميه من كل حاجه، جبت كميه من كل حاجه. فانت ممكن تعملي كده برضو وتنوعي يعني، بلاش يبقى كله نوع واحد، لا جيبي كميه ونوعي. وانا كيست اكياس وحطيتها في الفريزر من كل حبه شويه، وسبت حبه زي ما انتم شايفين هعملهم معاكم. الصوبيا زي ما انتم شايفين او الصبيط حبايب قلبي، بعد ما غسلتها ونضفتها وشطفتها من المحلول اللي احنا حاطينه فيه، قطعتها طرنشات زي قطعتها زي ما انتم شايفين صوابع كده، عامله زي صوابع البطاطس بس على اكبر شويه. دي انا هقليها معاكم. تمام. يعني هنتبلها ونقليها. ودولت خدت حبه منهم وقطعتهم مكعبات. والروز بقى والروز بتاعت الصبيطه حبايب قلبي اللي هي الشنبات الطويله، قطعتها برضو. وده البيض اللي هو بتاع الصوبيا اللي هو الكافيار. وده كان فيه 5 جمبريات يعني، حطهم لي كده على على البياع، فرحت ايه قشرتهم وقلت هعملهم ايه، هعملهم مع الصوبيا في الطاجن يعني. والروس والكلام ده كله، انتوا عارفين الروس بتاعتي بتبقى طويله كده، قطعتها برضو. احلى تتبيله بقى اهو. بصوا السمك برضو الباغه والشخر، حبه حطيت حبه من الباغه والشخرم والبربوني، والباقي حطيته في اكياس بحيث يبقى عندي يعني كل ما اجي اطلع بقى اكله يبقى عندي تنويع من السمك، اللي يحب ياكل ده واللي يحب ياكل ده والكلام ده كله، تنوعي يعني. طبعا شايفين الميه بقت عامله ازاي، هغسله كويس جدا واصفيه وارجع لكم. ده كنت عامله سمك قبل كده وملحاوي، بقى عندي خلطه من التوم والليمون والتوابل، ما بيجرالهاش حاجه طالما في الفريزر. طلعتها اهي وهكمل عليها طبعا عشان مش هتكفي، فهكمل عليها. انا عايزه اقولك يعني لما يتبقى عندك حاجه ما ترميهاش خساره، ما بتنفع
ما بيجرالهاش حاجه. طبعا انتوا عارفين تتبيله السمك الحلوه انا عاملاها عندكم قبل كده في القناه في كل الفيديوهات بتاعت السمك، وعاملاها في فيديو منفصل، يعني عامله الفيديو توابل الشاورما وتوابل السمك. بصوا ده كان برطمان مشمش وانا كاتبه عليه توابل سمك. بحط كل ما يخلص بعمل غيره. عباره عن ايه بقى؟ حاطه فيها معلقتين كبار ملح وفلفل وكمون وكاري وتوم بودر وبصل بودر وبابريكا وكزبره وكركم ومعلقه صغيره حبهان مطحون ومعلقه صغيره جنزبيل. كل ده انا حاطاه وعامله لكم فيه فيديو منفصل، ده لاحلى تتبيله بتاعت السمك لاحلى المطاعم. تمام. باخد منها معلقتين كبار واحط عليهم بقى ايه، بزود شويه ملح صراحه وبحط توم وليمون. انت ممكن ما تحطيش ملح وتكتفي بالملح اللي انت حاطاه قبل كده، بس انا للامانه بحط شويه ملح وبحط عليه كده ايه معلقه ولا اتنين توم على حسب الكميه اللي انت هتستخدميها. بحط توم وليمون زي ما انتم شايفين، انا حطيت توم وكنت عصره ليمون وحطيته. طبعا انتوا عارفين السمك بيحب الايه، بيحب الليمون بقى والكمون والثوم. فانتوا عارفين الصوبيا والصبيط بيبقى يعني طالع من البحر فبيبقى مالح شويه، فانا مش هزود، هحط زي ما انتوا شايفين كده جزء اتبل بيه بقى الصوبيا اللي ايه اللي هعمل بيها طاجن، وبرده جزء احط بقى ايه اتبل بيه ايه اللي هي الصوابع دي اللي انا هقليها. توم بقى وليمون والكلام ده كله وفلفل وكمون وكاري وتوم بودر وبصل بودر وكزبره ناشفه وكركم وحبايه مطحون. كل ده موجود في القناه يا حبايب قلبي اللي هي تتبيله السمك. تمام. حاطه لكم في فيديو منفصل. المهم هنسيب بقى ده يتبل. يا سلام بصوا الجمال والحلاوه. شوفي تتخيل بقى لما يقعد بقى في فتره في على الصوبيا تبقى متبل وزي الفل. هنعمل احلى طاجن واحلى سمك مقلي. عشان ما اطولش عليكم جبت سمكه ورحت برضو ملحتها من جوه بخلطه الثوم والليمون والتوابل بتاع السمك. ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده تشكيله حلوه من احلى سمك وانضف سمك. ما يغركيش ان هو صغير بس بيبقى مسكر قوي قوي قوي، بالذات الشخرم كده اهوت والبربوني. شويه زيت كده في الحله وبصلايه مقطعاه صغير في الكبه او على ايدك براحتك. عشان نعمل بقى ايه، هنشوفوا هنعمل ايه دلوقتي. انا مش عايزه احمرها، انا عايزه ادبلها بس. تمام. سمكيه صغيره. قرن فلفل يا حبايب قلبي حراق، ده مشطشط صراحه ده اللي هو بنعمل بيه الهريسه زي ما انتم عارفين. فلفل رومي، قرن فلفل رومي وقرن فلفل شطيطه وحراق. يبقى قرن فلفل حراق اللي هو بتاع اللي بنعمل بيه الهريسه الشطيطه ده، او واحد شطيطه عادي الاخضر مفيش اي مشكله. وعليهم ايه قرنين فلفل رومي او 3 وطماطميتين او 3 برضو متقطعين زي ما انتم شفتوا كده حبايب قلبي. يا دوبك احنا بس عايزين زي ما قلنا ندبل البصل بس مش اكتر. وسعنا كده شويه البصل وحطينا كده يعني معلقه ثوم صغيره مش مليانه قوي، معلقه ثوم صغيره مش مليانه قوي او نص معلقه ثوم. طبعا احنا عارفين لو حطينا الثوم في الاول يعني هيتحرق على طول قبل البصل، فاحنا بنحطه بعديها بشويه. اول كده ما يعني اللون بقى كده بقى ذهبي فاتح خالص، هنحط بقى الايه الفلفل الشتيطه والرومي. لو انت مش حابه شتيطه ما تحطيش، يبقى الفلفل اكتفي بالايه طماطميتين 3 متقطعين وقرنين فلفل رومي او 3 متقطعين مع واحد شتيطه لو انتوا حابين، وجزرايه بشراها زي ما انتوا شايفين كده. تمام. الخضار الحلو الجميل ده كده نقلبه شويه كده مع البصل والثوم، نديله تشويحه حلوه كده. تشويحه حلوه كده حبايب قلبي. هنوطي النار ونسيب بقى الطماطم تتسبك شويه. هنوطي النار كده ونسيب الطماطم ايه تتسبك شويه على نار هاديه حبايب قلبي يتسبكوا. ونعمل بقى هنا في الحله دي بقى ايه الرز بقى يا حبايب قلبي. نعمل رز صياديه مع بعض كده احلى رز ان شاء الله. بصوا بقى خلي بالكم انتوا ممكن بدل ما تقطعوا طماطم تضربوا ايه يعني شويه الطماطم دول ايه في الخلاط وتصفيهم وتحطيهم يتسبكوا.
لو انت مش حابه تقطعي طماطم ويبقى ناشف في ناشف كده، ممكن تحطي ايه زي ما تقولي عصير طماطم ويسبك. دي برضو طريقة تانية وبتبقى حلوة جدا جدا جدا، يعني اللي حابب بقى يشيل كده ايه يعني بالمعلقة كده وبالصلصة بتاعتها ويبقى على الرز وجميلة حلوة زي الفل. طبعا الكاليماري اهو كانت سايبينها متبلينه، حطيناه حطيناه زي ما انتم شايفين. بعد ما الطماطم استبكت شوية كده رحنا حاطينهم بقى مع الخضار كده وقلبناه زي ما انتم شايفين. فانتي ظبطي ملحك، لو ما لقيتيه محتاج ملح حطي له. انا طبعا ايه ما رضيتش احطه في الاول، قلنا عشان ده بيبقى في البحر فبيبقى ايه فيه درجه ملوحه. هيقعد 5 دقايق بس، 5 دقايق بس، اكتر من كده هتجلد وتبقى مش حلوه. يعني الصوب يا حبايب قلبي اكتر من 5 دقايق ما تحطيهاش على النار عشان ما تجلدش وتبقى مش حلو. طبعا الزيت حطينا زيت نظيف، اللي انا بستخدم زيت الذره زي ما انتم شايفين في الحله، عشان ايه البصله اول ما تحمر هقول هنعمل ايه ليها. نسيبها بقى البصل على النار تحمر. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه بقى. الصوبيا بقى دي صوبيا، وفي ناس بتعمل الكاليماري زيه عادي مفيش مشكله. شويه دقيق وهنحط عليهم نشا، يعني مثلا قولي كوبايه دقيق على نص كوبايه نشا. الكميه على حسب كميه حبيبه قلبي اللي انت هتقليها يعني. يبقى دقيق ونشا وشويه التتبيله بقى الحلو دي بقى، يبقى الصوبيا والسمك متبهر ومتبل، وكمان بقى الدقيق متبل ومتبهر، يعني كفر من جوه ومن بره كله متبل. تمام. يبقى نشا ودقيق وشويه توابل من الحلوين بتوعتنا دول. انا كنت بجهز بقى او 5 دقايق على نار عاليه كده خلاص. انا حاطه الطاجن دلوقتي سخن في الفرن، حاطه الطاجن سخن. ليه سخن؟ 3 4 عيدان كرفس يا حبايب قلبي، خدت الورق بتاعهم 3 4 عيدان كرفس بالورق بتاعهم، قطعته صغير زي ما انتم شايفين وحطيته. بعد ال5 دقايق كده هطفي عليها وهي سخنه، هحطها في طاجن احطها تحت الشوايه تاخد لون بس. هو كل حاجه مستويه يا دوبك تاخد لون بس. انا طبعا زي ما قلت لكم الطاجن حطاه في الفرن يسخن، عشان ايه لو حطيته بارد هياخد وقت طويل في الفرن وهيبرد الصوبيا او الحاجه اللي انا هحطها في الطاجن يعني اللي في الحله دي كلها هتبرد. لا، فانا يا دوبك محتاجه سنه ملح، لقيته ان هو محتاج سنه ملح زودتها وحطيته في الطاجن السخن زي ما انتم شايفين، وحطيته تحت الشوايه ياخد لون، ويبقى كده ايه اول طبق معانا خلص الحمد لله رب العالمين. البصل لا لسه برضو اللون بتاعها لسه، انا عايزه ايه اللون بقى اللي هو زي ما قلت لكم مش ذهبي، يكون احمر ومش محروق، اللي هي اهو هو ده اللون اللي انا عايزاه، اللي هو الشعر ما بين ان هو يبقى محروق وان هو يبقى ابيض او فاتح وتحط له ميه كمان. عارفه لما يتحط له ميه بيبيض زياده، فلو انت حاطاه هو اساسا لسه ما احمرش هيبقى لونه ابيض، وانا عايزه الرز كده ايه صياديه احمر كده وجميل. طبعا انا دلوقتي هعمل كوبايتين رز يبقى احط 3 ميه، هحط 3 رز يبقى احط 4 ميه، بزود يعني كوبايه ميه زياده وخلاص. مش بحط في الرز الصياديه يا حبايب قلبي غير الملح الابيض وبس، ميه وملح وخلاص، ما بحطش اي توابل تانية، ملح وبس. يبقى دلوقتي انا لو عامله كوبايتين رز بلدي الحلو بتاعنا الجميل دوت بغسلهم واهم غسلتهم وسقطتهم على طول اول ما الميه غليت، وبظبطت الملح والميه غلت خلاص. يبقى زي ما بقول لكم هتحطوا كوبايتين رز يبقى 3 ميه، 3 رز يبقى 4 ميه، 4 رز يبقى 5 ميه، يعني واحده كوبايه زياده عن الرز، كوبايه ميه زياده عن الرز. ولما يغلي وظبطي الملح تحطي الرز اول ما يشرب، طبعا زي ما انتم عارفين بنوطي عليه زي الشمع. تمام. هنحط هنا زيت بقى في الطاسه دي عشان نقلي بقى الصوبيا بتاعتنا الجميله او الصبيط بتاعنا. بصوا خد وش بقى جميل ازاي وطلعته زي العسل ما شاء الله ما شاء الله. بس دوت يعني بيبقى ايه ناشف شويه. لو انت حابه زي ما قلت لك الطماطم تحطي لها عصير وتسبكيها وتبقى تاكلي بقى كده منها زي الطبيخ كده على الرز وتطلعي منها الصوبيا برده بيبقى جميل جدا وطعم. فدي طريقه ودي طريقه. بصوا بقى الصوبيا الجميله بقى اللي احنا عاملينها زي الصوابع دي وهنقليها، يا سلام يا سلام. تحطيهم في كيس تحطيهم في طبق زي ما انا عامله كده براحتك خالص. اهو قلبناهم في الدقيق المتبل. طبعا انا حاطه في الكفر او الدقيق مثلا نشا ومتبهر، فبيبقى ايه مقرمش وحلو وناشف كده وما شاء الله عليه، بيبقى طبقه حلوه وطعمه وناشفه. عشان كده بنعمل بيه السمك والسبيط واي مقليات، لقينا دايما بنحط على الدقيق كده شويه نشا بيديكي طعم كريسبي كده. الله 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 الله. بصوا انت بتقلي بتحطي لها وش زي البانيه زي البطاطس زي اي حاجه بتقليها يا حبيبه قلبي زي السمك، وش على اليمين وش على الشمال، ما بتاخدش 5 دقايق منك ولا اي حاجه. بنطلعها على مناديل مطبخ زي ما انتم شايفين. الله اكبر. بصوا الطعامه، بصوا اللون، لونها ذهبي وجميل. الزيت طبعا نظيف.
فبيدي اللون الذهبي كمان. هي متبله حلوه من بره ومن جوه، خدت وقتها ما شاء الله. طلعنا الحطه الاولانيه وحطينا الحطه التانيه. مش عايزه اطول عليكم بقى، هيبقى نقلي السمك بنفس الطريقه. انتوا عارفين طبعا قلينا السمك كذا مره مع بعض، وبنفس الطريقه حبيبه قلبي. على الوش اليمين شويه الوش الشمال شويه، بتقلبيه لما ياخد الدرجه الحلوه الجميله دي. والنار وسط عشان الحاجه تبقى مستويه وتدي لون من بره وتبقى مستويه من جوه. بص الرز بقى، الله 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 الله. بصوا الرز مفلفل بقى، الرزايه برزتها. بصوا مستوي مفلفل واضح اهو، يعني ولا معجن ولا اي حاجه ولا لازق في الحله، عشان الحله ما شاء الله جرانيت. الرز استوى والطاجن خلاص والصوبيا تقريبا خلاص. هنقلي السمك، وانا عامله شويه السلطه، وعملت معاكم كذا فيديو منفصل للسلطه وانواعها والوانها، فمش عايزه اطول عليكم الفيديو اكتر من كده. انتوا ممكن اي حاجه تلاقوني مستعجله فيها في اي فيديو حبيب قلبي ترجعوا للقناه هتلاقوها بالتفصيل في فيديوهات تانية. لو وصلتوا لغايه هنا حبايب قلبي صلوا على النبي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الله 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 على البربوني. ما تنسوش اللايك بقى، لايك للبربوني يا جماعه، ولايك للصوبيا، ولايك للطاجن. واللي اول مره يشوفني في القناه ما ينساش يشترك في القناه ويفعل زر الجرس للكل عشان يوصل له مني كل جديد يا حبايب قلبي. ربنا يبارك فيكم ويعزكم ويخليكم ليا ويخلي لي التعليقات بتاعتكم بتشجعني والله يا جماعه، وبتديني دفعه من لقدام. ولو اني والله انا زعلانه، زعلانه من يعني الحمد لله الحمد لله انا زعلانه والله. القناه يا جماعه يعني بشهادتكم يعني ان هي ايه يعني حلوه وجميله، فالمفروض ان هي تتشاف عن كده. انا بقالي داخله 3 سنين اهو، وزي ما انتم شايفين يعني نسب المشاهده الحمد لله الحمد لله. انا عاملاها والله لبناتي ولحبايبي وبحتسبها عند ربنا يعني. بصوا بقى الباغه وريتكم اهو 3 بربوني والشخرم، لسه الشخرم ولسه الباغه. وانا دلوقتي بقلي البربوني. الشخرم بقى في الازازه يا جماعه جميل جدا، والبربوني حاجه عسل ما شاء الله، ما يغيركوش ان هو صغير. بص البربوني جميل ازاي. لا ده الشخرم يا جماعه، احنا طلعنا البربوني وده الشخرم. ده الشخرم بقى. ده الشخرم عشان انا قلت مش هطلعه على مناديل. ليه بقى؟ ليه بقى الزيت ده بقى بالذات مش هطلعه على مناديل؟ لان انا بقى هرش له بقى ليمون وشطه. يا سلام، رشه كده عصير ليمون اهو. بصوا احط الليمون كده في العصاره، الله الله الله. بصوا بعصر عليه ليمون وشطه وازاز فيه بقى، بيبقى مسكر وعسل وما تشبعيش منه. ليمون وشطه صراحه. لما بكون قافلاه وساعات بقليه وهو مقفول، فبرش بقى عليه شويه ميه بليمون بشطه، ببقى عامله كده على بعضه.